الإعلامي نسيم صادق هو معد ومقدم برنامج أرخى ودراشة ضيف وحوار لقناة العراقية أطياف، ثم في عام 2005 لقناة عشقار الفضائية. مراسل موقع إنكاوا.كوم عام 2012 حتى عام 2015. مراسل مجلة ديانة الفصلية منذ انطلاقها عام 2006 حتى توقفها عام 2014. مراسل قناة العربية عام 2015، وهو مراسل إذاعة SBS الأسترالية منذ عام 2003 وما يزال. فليتفضل. شنو بابا برونا وقت شاخانها عامين عندت كان قدمتها الدورة من كلمة نيش الآسة خلال تصبوا سايومة وعن برنامج الدعوة كأتمنى وأمنية سجايا أتشتيس مثل مدينة أطهار خديرة أميخ ونخا كمقروطة مملا بداها بلغة تصير إديولوجية إلى خير الخالق يوم الدنيا دارو. كان اسمه الكلام؟ ونحن الآن حيث سننتقل للحديث باللغة العربية من أجل أن تكون اللغة مفهومة وتصل لجميع الحاضرين. نستذكر في يوم الصحافة السريانية هذه الذكرى بالتزامن مع فاجعة بغداد، لأن الموضوع الذي سوف نطرحه هو قضايا شعبنا أين هي من مؤسساتنا الإعلامية، أو مؤسساتنا الإعلامية أين تقف من حاضر قضايا شعبنا. وهي القضية التي هي قضية الساعة التي بتقديري لو كتب عن هذه الفاجعة الأليمة التي هي فاجعة أمة وهي مصاب أمة، لو كتب عنها لسنين طويلة لما أوفينا بحق هؤلاء الذين كانوا ضحايا أبرياء في هذه المحرقة في يوم كانوا هم ليسوا على موعد للرحيل. اليوم نحن في هذه القاعة مجتمعين للحديث عن الصحافة وعن دورها وكيف تتصدى الوسائل الإعلامية لتلك القضايا التي تمس واقع وحياتنا اليومية. للأسف الشديد ليست فاجعة بغداد هي الفاجعة الأولى، ويؤسفنا أن نقول ربما لن تكون الأخيرة التي تصيب أبناء شعبنا. فسلسلة المجازر والمذابح والتهجير الذي طال شعبنا كان لابد وأن يكون بمواكبة كل هذه التحديات والتي أسميها تحديات الوجود، أن يتزامن معها آلية عمل للصحافة ولوسائل إعلامية حديثة لا تقوم بطريقة تقليدية بنقل الحدث أو مواكبته بطريقة روتينية التي نحن نعرفها مع كل خبر اعتيادي. نحن أمام هذه الأحداث الجسيمة التي تعرض شعبنا يوما بعد يوم إلى الاندثار وإلى قلة أعداده وانحصاره في مناطق محددة. لابد وأن نقف وقفة شجاعة ونشخص كل تلك النقاط التي هي نقاط ضعف في مؤسساتنا الإعلامية التي نراها بشكل أو بآخر. وهنا لا أشخص وهنا لا أذكر بالاسم، إنما الحديث هو حديث عام، أن نشخص نقاط الضعف بشكل عام في كل مؤسساتنا التي تجعل منها مكبلة، تجعل منها دائما تتحاشى ذكر التفاصيل والمعلومات الدقيقة التي توصلنا إلى الحقائق التي من خلالها نمارس بشكل صحيح وعملي سلطتنا كصحفيين، ألا وهي السلطة الرابعة. إن كنا بحق نحن ندعو أنفسنا بصحفيين ولنا السلطة الرابعة في هذا الوطن، ومن خلال الآليات التي نتبعها في الكتابة وفي التعبير من خلال وسائل إعلامية علينا أن نكون أهلا لنكون أصحاب هذه السلطة ونعبر عنها بكل حقيقة وبكل مصداقية. من النقاط الضعف التي تحوم حول مؤسساتنا الإعلامية وفي تعاملاتها مع قضايانا لأن الطابع الغالب على مؤسساتنا الإعلامية ومنذ أكثر من عقود هو الطابع الحزبي.
لا ننسى بأن الصحافة الحزبية قدمت ولا تزال ربما تقدم لهذه الشريحة الواسعة من أبناء شعبنا، سواء كنا في الإقليم أو في الوسط والجنوب في عموم أجزاء العراق، تقدم ما يمكن لها أن تقدمه من خلال أن تعكس بعض ملامح وجود أبناء شعبنا، وأكرر البعض من ملامح وجود أبناء شعبنا، لكنها أن تقتحم الميادين وتتصدى للملفات العميقة والشائكة التي تهدد وجودنا. أنا باعتقادي بأن هذه الصحافة هي أبعد ما تكون عن ذلك، لأن الميادين التي والمجالات التي يتم التركيز من خلالها في صحافتنا لهذا اليوم ألا وهي المجالات الدينية، الثقافية، الاجتماعية، الرياضية، جميعها هي معبرة عن ملامح لوجود هذا الشعب ومعبرة لجزء بسيط من قضاياه، لكن طالما لم تتحول تلك المجالات إلى مجالات أعمق وسياسية، وباعتقادي الصحافة الحزبية سوف تكون أقرب ما يكون لها هي المواضيع السياسية، باعتقادي سوف نكون نحن دائما في هذه الدائرة ندور. العيد كيف عيدتموه العام الماضي وهسه شلون تتعيدوه؟ شنو الفرق؟ شنو سويتوا للعيد؟ ومنو ارتسم اسقف؟ ومنو صار بطرك؟ ومنو انتصر؟ ومنو فاز ببطوله؟ ومنو فتح بطوله كره قدم؟ ويا فنان اجى سوى حفله، والى غيره من الاخبار التي هي تنشر بكل سلاسه وبسهوله دون ان يكون لها، مع كامل احترامي وتقديري لنوعيه هذه الاخبار، دون ان يكون لها ملامسه قويه لواقع ولوجود ابناء شعبنا في الوطن، تعبر عن ملامح لوجوده ولكن لا تعبر بشكل صحيح وتتصدى بشكل صحيح لكل الامور التي تهدد وجوده في الوطن. الصحافه التي اليوم وان كانت بشق الانفس تتصارع من اجل ان تبقى بعدد صفر من الجرائد اليوميه وب5 قنوات تلفزيونيه وب5 اذاعات على ما اعتقد و5 مجلات و5 اذاعات و4 محطات تلفزيونيه في عموم الوطن. انا اعتقد ليس من الانصاف الحديث عن العدد سواء كان قليل او كثير، لانه ليس بالكميه، وطالما كنا نتكل في دائما مداخلاتنا ونرجح الى النوعيه، لكن وان كانت الكميه قليله وان كانت هذه المؤسسات مستمره في الصدور كمجلات وجرائد، جرائد قلنا لا توجد حتى الان جريده تصدر، لكن كمجلات او اذاعات او محطات تلفزيونيه لاسباب ماديه او لاسباب اخرى، غير ان هذه المؤسسات الباقيه ايضا لا يمكن لها ان تعبر بشكل حقيقي عن قضايا ابناء شعبنا بكل اسف شديد. الصحافه التي تتجنب وتتوخى النزول الى الميادين والى السوح والى الاستقصاء بجهد صحفي استثنائي والاتيان باخبار يوميه تواكب الاحداث اليوميه، بحيث تكون تلك الاحداث هي ناتج عن استقراء وجهد صحفي عميق لما قبل حدوثها ولاثناء حدوثها والى ما بعد حدوثها، تبقى مجرد نشرات لنقل الانشطه والفعاليات الحزبيه، الثقافيه، الفنيه، الاجتماعيه، الدينيه. هؤلاء الذين ينشطون في تلك المؤسسات يعملون لربما بجهد جهيد، لكن هناك بعض المعوقات التي تقف في طريقهم، الا وهي طبيعه وهيكليه تلك المؤسسات. لا بد من ان نكون واقعيين، المؤسسه الحزبيه الاعلاميه لا يروق لها ان يكون صحفي من بين كوادرها العامله في المحطه الاذاعيه او التلفزيونيه او الراديو او المجله او اي شيء كان، ان ينشر اي شيء يتعارض مع سياسه ومنهجيه ذلك الحزب، حتى وان كان بث اغنيه لمطرب معين
هذا المطرب المعين يميل بأفكاره وآرائه وطربه وغنائه لجهة معينة، الجهة الثانية سوف تقصي كافة أغانيه من ألبوم الأغاني التي تبثها لفنانين شعبنا، وهذا أمر طبيعي وأعتقد أنتم متفقين معي في هذا الخصوص. فكيف لها أن تنشر ببعض المواضيع التي تمس قضايا شعبنا في بعض المفاصل الحساسة والمهمة والشائكة التي قد يبدو نشرها هو ينصب في مصلحة جهة معينة. تغليب المصلحة القومية، تغليب المصلحة العامة هو أهم من تغليب المصلحة الحزبية. لذلك نرى بأن هذه المؤسسات تكون مكبلة وتخشى من أن تضع يدها أو إصبعها في مواقع الجرح مثل ما نقول. هذه المؤسسات أيضا وللأسف الشديد عندما تنشر الأخبار نجد بأن خطاب التباكي هو الخطاب السائد. ندعو ونرجو ونأمل ويا حبذا لو، دائما تكون نستنكر نشجب، وهذه الأمور بتقديري أيضا لن تصل بقضيتنا إلى أي بر من بر الأمان، سوى أننا سوف نقول دائما نكون دائما معبرين عن الضغوطات التي تمارس بحق قضايا شعبنا بأننا نشجبها ونستنكرها وبأننا غير موافقين على ما يجري، لكن ما هو التصدي الواضح من خلال المؤسسة الإعلامية أيضا لا يكون بهذا الشكل بتقديري. الصحافة الخبرية، ونحن نعرف بأن الصحافة تعتمد على الخبر كعمود فقري في تغذية كافة المواد التي تنشرها، يكاد يكون الخبر مفقود بكافة خواصه التي من خلالها نستنتج وجود استقراء وجهد صحفي استثنائي في هذا الخبر المعد. الخبر الذي يكون فيه الصحفي الناجح والإعلامي الناجح يواكب الأحداث لا بل يستقرئها قبل حدوثها، هذا الذي تم إشارته فيما سبق بالصحافة الاستقصائية يكاد شبه مفقود في فقرات التي تبث من خلال هذه الوسائل الإعلامية. اليوم عندما نأتي لنراقب نحن كصحفيين أداؤنا، للأسف الشديد نجد أنفسنا أمام عدد كبير من أشباه الصحفيين أو الدخلاء على الصحافة والذين هم يفتقرون بشكل أو بآخر إلى المعايير المفضلة والمقبولة التي يمكن من خلالها الاحتكام بوجود صحفيين. لماذا؟ لأن المؤسسات الصحفية تفتقر، المؤسسات الصحفية التي تنمي تلك المواهب وتقوي تلك المواهب تفتقر لتلك الأسس، وعليه بالتالي لن يمكن لنا أن نأمل خروج أيضا دفعات من صحفيين مهنيين وأكاديميين تربوا على بعض القيم الصحفية. غير ذلك هناك أجواء عامة ليست فقط تتعلق بصحافتنا. التسطيح الذي نعيشه في عالمنا اليوم، هذا التسطيح الذي ينزل إلى مستوى أقل ما يمكن لنشر المعلومة. يعني اللقاء الذي كان فيما سبق في برنامج حواري قد يكون تتراوح مدته ما بين 40 إلى 45 دقيقة يتخللها فاصل، اليوم لا بد له أن يصبح 20 ومن 20 دقيقة ينزل إلى 5، نزولا إلى ما نحن اليوم جميعنا ننظره ونراه ينتشر بسرعة البرق عبر وسائل التواصل الاجتماعي التي تجعل للأسف من بعض الناس هم نجوم وإعلاميين وهم فاشينيستا وهم موديل وهم مؤثرين في المجتمع، في الوقت الذي هم المؤثرين الحقيقيين الذين ينقلون الصورة بطريقة سليمة تتوخى كافة معايير نقل الخبر الصحفي. هم اليوم لا تقرأ مقالاتهم لأنها طويلة، لا تتابع أخبارهم لأنها مملة، ولا
يتابع أحد تلك المقابلات لأنها غير مجدية وغير منفعة ولا تبعث بروح الرفاهية والترفيه كما تقوم به تلك المقاطع القصيرة. في ختام كلامي أود أن أطرح هذا الطرح من خلال هذا المنبر لكي ما نحن نواكب ما لم نواكبه من تطور في وسائل الإعلام عند الآخرين، وإنقاذ ما يمكن إنقاذه أمام هذا التطور المهول والتسابق في الصحافة الرقمية. علينا اليوم أن ننقذ ما يمكن إنقاذه ونجعل مقترح وجود مؤسسة مستقلة تنقل الأخبار بمهنية وبمصداقية وتواكب قضايا شعبنا، وليس مجرد مقترح إنما مشروع يتم العمل إليه من قبل جميع العاملين في وزارة الثقافة والإعلام، العاملين في المراكز الثقافية والاجتماعية، لأننا ما أحوج ما نكون اليوم إلى وجود هذه المؤسسة المستقلة الخبرية الإخبارية. وشكرا.